بسم الله. اليوم غادا نختم معكم لاباج 128. العنوان ديالها اللي هو لا نوي دي فامبير كيف ما كتشوفوا، ونبداو نقراو. بسم الله. Cette histoire se déroula le 25 décembre 2005. يعني الأحداث ديال هاد الهistوار هادي يعني وقعت في لو 25 يعني 25 ديسمبر 2005. في 2005 وقعت لا نوي يعني بالليل. لا نوي فوني دو تومبي سير كومبري، يعني هاد كومبري هي منطقة، هما قالوا لنا شنو هي. ان بتي فيلاج دي ديبارتمون دو فينيستير دون لا ريجيون بريطاني، يعني في الجهة ديال بريطانيا en France qui faisait historiquement partie des pays بيغودن. تاريخيا يعني هي كانت من واحد بارتي من بيغودن. بيغودن هي منطقة يعني دولة بي. ألفريد ريفوني دون لوبيتال دو كورنوي، يعني هاد كورنوي سميت ديال هداك لوبيتال. Elle conduisait près de moi sa voiture à proximité، يعني كان غادي بشوية. علاش كان غادي بشويه بقرب بروكسيميتي دي سيميتيير، من قرب واحد المقبره. اكوز دي برويار غري كي تريني اونكور سور لو سول. علاش كان غادي بشويه؟ قالك هو السبب هو لاكوز، قالك لحقاش كان الضباب، يعني الضباب خصو يمشي بشويه ما كيشوفش الطريق مزيان. اني تي با سول، هو ما كانش وحديتو. ان étranger était assis à ses côtés، كان واحد الغريب كان معاه. انوم، هاد الغريب هو راجل دين سلويت فاك، يعني كان كيبان الظل ديالو. كيفيزي سون دوت، يعني بدون شك انه يعني هنايا يعني هو منين هزو دو لوتوستوب سيت نوي دو لوتوستوب سيت نوي لا اي كي افي سوسكيتي لا باسيون دي شيرورجيان. هاد الفريد عرفناه بان المهنه ديالو هو جراح. شيرورجيان يعني جراح، يعني تار الشفقه ديالو لا كومباسيون. اون في الفريد ايتي سو جون دوم تري جينيرو، يعني هاد الفريد كان يعني من نوع الرجال اللي كريمين. الترويست يعني الايثار الترويست اي سيرفيابل، يعني كان من النوع اللي كيبغي الخير للناس، يعني خدوم. دو ناتير في الطبيعه ديالو. اليتي ان بو ميغر، كان ضعيف البنيه. دين تاي الونسي يعني رقيق. سي شوفو بلون يعني اشقر، كان هو اشقر يعني زهر. اي سيزيو فيف كيبغيي دانتيليجونس تري سي سوناج، يعني كانوا عينيه نشيطين كيبريو بالذكاء، يعني دانتيليجونس يعني الذكاء. تريسي يعني كيخدعوا، يعني يخدعوك في اللاج ديالو، يعني كيبان صغير. بيرسون نوري ديفيني افيك سون مونطو دو توال غري كلير، يعني كان كيلبس هو واحد المونطو في الكري ديال لا توال. كيل ابروشي لا كارونتين، يعني هما قالوا هنا يعني ما تقولش عليه ملي كيلبس هذا المونطو هكذا ومع الملامح ديالو ما تقولش بانه واصل يعني قريب من الاربعينات. دو سون طرافاي، يعني دابا نهضروا على في الوسط ديالو. سيكو يعني الخدمه ديالو. سي كوليك ابريسي بوكو سون سيريو، يعني كانوا كيبغيو داك الجديه ديالو، ساجيس والحكمه. سون فخوا يعني بروده الدم ديالو. مي سيت نوي لا elle se sentit énervée comme si la vie l'impression que quelque chose de mal va lui arriver. قال لك يعني ولكن هاد الليله ما كانش كان منيرفي، بحال الا كان حاس بان شي حاجه توقع ليه ماشي هي هذيك جايه. انكيت يعني كان قلق. il demanda à son compagnon، يعني هو كان قلق وطلب من هذاك الرفيق ديالو اللي ركب معاه اللي قلنا عليه بانه اترونجي. هذاك طلب منه قال له دي موا قول لي سيت نوي اي سومبر، قال له هاد الليله مظلامه. قال له اون نو فو با لا روت،
قالو ما كنشوفش الطريق. قالو اي سولا مو دون لا شير دو بول، قالو كنحس بالقشعريره، يعني الحمي تبورشات عليه، اللحم ديالو تبورشات عليه. باتوا قالو انت؟ قالو نو موا جيم لي نوي بريموز، قالو انا كنبغي الليالي المظلمه، لا où on pourrait croire que quelque chose peut nous arriver à tout instant. قالو وهذا الشيء يعني كنظن بان شي حاجه بحال كيعجبو الحال انه يحس بان شي وحدين بحال خيفانين، يعني ان يعني كيتوقعوا بانها توقع شي حاجه. مشاو لهنا قالك لو لوندوما لو تليفون سونا دون لو كوميساريا، لا غد ليه التليفون سونا في الكوميساريا. الانسبكتور جيستن ديكروشا سيتي لاجو غاري. وهذا هما بانوا لنا هنا جوج شخصيات، يعني لي بيرسوناج، هو الانسبكتور جيستان و لاجو غاري، داك اللي كيكون المساعد ديالو. هما كاينين هنا عندنا لي زانفورماسيون ديال يعني منين جابوها وشكون هو الكاتب. ونمشيو دابا لي كيسيون ديال الفهم. جو كومبرون كومبليت نو دو لوتور. قالك شكون هو لو نو دو لوتور، يعني الاسم الكاتب هو جوهان اليت اتش، هيا لتحت مكتوبه كيف ما كتشوفوا. تيتر دو لا نوفيل لا نوي دي فامبير هو العنوان ديالنا. لا سورس يعني منين جابوها، راه هي ان نوفيل بوليسي دي بيغودني، يعني من القصص البوليسيه ديال بيغودن، هذيك المنطقه. ثانيا اسوسي لا ليتر ا ليماج كونفونابل سي دوسي. قالك يعني قالك تقول لنا هذوك ليماج اللي عندنا مع الجنب كيف ما كتشوفوا في الكتاب ديالكم، يعني هادو يعني كل تصويره غادي نعطيوها الاسم ديالها، يعني نسميوهم. قالك سير ان روت بريموز، يعني في واحد الطريق مظلمه. شنو هي ديك ليماج التحتانيه نسميو عليها، نحطوا عليها سيتياسيون جيوغرافيك دو كومبري، يعني هي الفوقانيه، يعني ها فين راهم باينين تما كومبري فين جايه في ديك الخريطه في لاكارت. ونمشيو للسي قالك فيلاج دو كومبري، هي واحد المنطقه بي سي، هي هاد الفيلاج هذه هي الوسطانيه. ونمشيو ثالث سؤال اللي هو كي لانفورماسيون فييكيل لو تيتر. قالك شنو هما المعلومات اللي كيوحي بهم هذاك لو تيتر، هذاك العنوان. يعني كولي فامبير peuvent apparaître sauf dans la nuit، يعني هاد مصاصي الدماء كيظهروا في الليالي. نمشيو رابعا à partir de la référence des images et des titres de quel genre de récit s'agit-il. قالك يعني ابتداء، يعني انطلاقا من هاد لا ريفيرونس، يعني لا ريفيرونس و ليماج، يعني هاد الصور وهاد لو تيتر، شنو في نظرك بانها كتوحي يعني لو جونر ديالها، يعني المصدر ديالها شنو هو، النوع ديالها، لو جونر هو النوع. واش قالك ان ريسي دافونتير يعني مغامرات، او لا ان ريسي بوليسي يعني بوليسيه، او لا ان ريسي هيستوريك او لا تاريخيه. يعني باينه حنا عندنا كوميساريا، عندنا انسبكتور، وعندنا لاجون، يعني ان ريسي بوليسي. اصلا حنا في الدوره يعني في هذا السيمستر الثانيه كنقراو قصه بوليسيه، يعني غنكروشيو على ان ريسي بوليسي. قالك غوليف 3 mots pour confirmer ou infirmer mon hypothèse، يعني قالك فهاد قالك استخرج ثلاثه ديال الكلمات، كتبين بان هاد يعني هاد الريسي اللي اختاريت، بحال دابا حنا اختارينا بوليسي، شنو هما هاد الكلمات اللي كيدلوا. عندنا ثلاثه، لو كوميساريا، لانسبكتور او لاجو. والكماله نديرها لكم ان شاء الله في فيديو تاني باش ما يجيش بزاف و ميم طو، يعني ترتاحوا شويه وتوليو تكملوا، وبالتوفيق ان شاء الله بالنجاح. ويقراوه وعاودوه ان شاء الله تفهموا كل شيء.